القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة. شو أخباركم؟ إن شاء الله تكونون جميعا بخير يا رب. أهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. بسم الله الرحمن الرحيم. جايين الحين أنا وأمي جايين حق مطعم نبغى نتغدى. قلنا نبغى نجي لأنه جنب السوبر ماركت نتغدى وبعدها نطلع نشوف حبيبتي عشان نتغدى. أهم شيء حبيبتي. المهم إيش طار يومي عزمتني؟ والله قلنا نطلع نغير جو شوي. بنروح أول شي بنتغدى وبعدها بنطلع على السوبر ماركت يعني. نوع نسحبهم واحد واحد. يومي مسوي الحين دورية كل واحد الحال تاخذه. ما أدري ليش أمي في شيء؟ صار شيء؟ تستني تستقبلك. Welcome to Hello. Ray Ginger. We have that side, ma. Let's see that side for you. نشوف المنيو، شوف ايش حاخذ. طبعا هنا المنيو. طبعا السلطات لازم اخذ لي سلطة. عندهم بس تبولة، وعندهم تشكيلة هذه السلطة العربية اللي هي متبل تبولة، ببغى نوجه فتوش ورق عنب. شكلي باخذ لي تبولة. في عندهم سيزر دجاج، قطع دجاج مع خس طازج وجبن بارميزان وقطع الخبز. شكلي باخذ السيزر أجل. طيب طبعا قلت بطلب شوربة توم يوم، وأمي بتطلب ربيان، وبطلب أيضا سيزر سلطة، قلت دجاج تكة بطلب إن شاء الله. وجابوا الشوربة. طلبت منهم يجيبون ملاعق بلاستيك، ملاعق وشوك بلاستيك. بصراحة يعني الفترة الأخيرة ما صرت أحب أكل ملاعقهم ولا الشوك يعني. من بعد سالفة كورونا الوضع انهيار. This one, mom, comes with bread. And the judge kebab, madam. And you have pepper, salt, and chili powder. Okay. Pepsi diet. Pepsi diet comes, madam. Okay. Thank you. وصل على قولة أتابع واحدة بالتيك توك يومي دائما تروح تاكل أكلات زي كذا، وإذا جاب الأكل تقول وصل فديته وصل. وأنا الحين بقول إيش؟ وصل فديته وصل. طبعا السلطة اقتحمناها يوم جات، حتى الشوربة أكلت منها شوي، خبصت يعني. هذا طلبي. دجاج، كباب دجاج مشوي طبعا مع بطاطس. وهنا حامض الربيان طبعا أكلناه مع خبز. يعني قلت لها تبينا مع الرايز ولا الخبز؟ كانت خبز. كنا خالصين، وبصراحة ما أدري ما عجبني يعني. سبحان الله نطيح في مطعم فترة ونمل، يعني مو نمل، نحس إنه يتغير أكله، يتغير
امي اكلهم ما ادري ليش، فبتكون اخر زياره. انا العاده اجي الصدق يعني كذا مره جيت، لكن هالمره صراحه يعني صراحه بالاكل والاسعار بالذات اهم شيء اننا ملولين. ان شاء الله المره الجايه يا امي انا بعزمك على مكان. اوكي؟ شفتي ذوقي في الكوفي اللي عزمتك عليه ذاك اليوم؟ انا عزمتك ولا انت عزمتيني؟ نسينا. الحين بنروح السوبر ماركت. هنا السوبر ماركت. طبعا اخذت لها عصير مانجو. عصير مانجو طبعا ينام معها، قاعدة تمزمز عليه. ويلا نشوف شنو ناقصنا. صدق هذه غسالة عاد أكيد غسالة تحميل يعني اللي مع الشافة. اللي يقول انه هذه مضبوطه يقول لي، يعني فعلا انا اتوه ترى بسالفه بس سامسونج هم دائما يمدحون ال جي. اي بس انا افضل ان الشافه الحلقه غسالة. ليش؟ ما ادري بس احس ال جي هي افضل شيء. هو صدق، بس هذا مو شو اسمه، هذه غساله عادي نقول لك غساله. انا ابي الشافه الحلقه. هذه حقت الرز. غريبة انك تبينها. ذيك الايام اقول لك ابي اخذ. لا والله لا مو واجد تكلموا عن انه هذه حقت تدرين خطيرة. هذه ترى بخار الرز اظن او شيء زي كذا. اعتقد انها مع بخار الرز. ما ادري بس انا ودي واحده ترى رهيبة صراحة ترى يا امي، على فكرة تحطين فيها خلاص تخلينها هي من نفسها. تطفيه هي من نفسها. هذه مرة حلوة. شو هذه سألني ولا ما يعني احط والله العظيم ترى وش تبين فيها هذا الحين؟ ما لي شغله بس سوي لي حاجه. ما له داعي. انا احس الفازات إلا هذه داعي حلوة، نحط إلا. فيها زر. هكذا صدق ابغى اخذ فازة طيب زي دي. خليني اخذ واحده. طيب حق ايش بتحطين بحط فيها؟ فيها. شهادتي مثلا؟ لا بحط. رخصة القيادة مثلا؟ ايوه نحطها واحطها جنب السرير. طيب هذه بسم الله الرحمن الرحيم. هذه الفازات صراحة عجبتني. طبعا يومي هذه الفازات عادي اخذ واحدة منهم عشان احط فيها زرعة مثلا. لا ليش؟ احنا جايين عشان نشوف شنو النواقص. فجأة شفنا نفسنا وين؟ في القسم الشراشف الستاير التحفة. أبي ذي اللوحة. أنا أهم شيء إني أمشي وأبي الوان حلوه. إيه رهيبة. طيب هنا التحت هنا أوه الحركات حبيت. شوف شوف كيوت. شوفي أمي. والله كيوت. شاميلة. ترى يا أمي هذا حلو. تحطينه تكرمين بالحمام. إيه تكرمين تحطينه بالحمام وتخلينه. أو مثلا أي مكان أنت تبينه تخلينه بالعواد. ترى ريحته تكون خطيرة. هذا احلى. طيب وين الكرتون حقه؟ طبعا جينا هنا في عروض. هذا ايش؟ البطاطا الصينية. ايش بطاطا صينية دي؟ هذا سكوير مسحب دجاج. ايه مسحب دجاج فيه حار وفيه شوفوا هذا الكوري. الدجاج الكوري. هذا الايس كريم بعد خصم على ايس كريم. ودي امسك واحد واختليبه. والله ودي امسك ايس كريم واختليبه. اختليبه يعني اكله، يعني اكل ايس كريم خام. زي هذا اللي بالفستق حسه لذيذ. ايش امي الهوت دوغ؟ ما ادري. بيتزا. هذا اول مره اشوفه. روتي يمني مع الحبه السوداء. كيف يعني روتي؟ يعني خبزه. نجربه يا امي يمكن حلو. نجربه طيب. طبعا الوالده بدات تضيع. بدت مني عارفه ايش تاخذ. فقرة الحليب. باخذ لي حليب الشوفان او حليب اللوز. زين بس اول شيء بناخذ حليب
عادي السعودية. كم واحد يا أمي؟ 2. مسوين تخفيضات على الكوفي تاعي بدون جبر، بدون جقر. أخذت لي حليب اللوز. أنا عندي ماتشا البيت، برجع بسوي لي ماتشا حليب اللوز. كشخة، قلت لكم كشخة. طيب يا أمي ايش خدتي؟ أنتي خدتي حليب بوني 6. طيب العصير ما ودش تكملينه؟ فاكهة عشقي في الحياة في المانجا، بس ما ينفع ان اكلها دايم مانجا. هنا عند الخضرة ما عجبها أمي، تقول إنها ما هي طازجة الخضرة يعني. هذه المغلفة دي مو زينة يا أمي؟ زينة أحس إيه. طبعا قلت لها خلينا ناخذ مؤقت خيار. طبعا المعروف دائما ناخذ الفطيرة هذه، لأن أحيانا الواحد يصحى من النوم ما يشتهي إنه يسوي له فطور، فيصير إذا ما له خلق بهذا اليوم يسوي له هذه الفطيرة جنبها مثلا قشطة مع موز مع عسل كذا يعني. طبعا هنا جينا عند البيض. تدرون إني يوم جربت البيض البني هذا حق أمي الصراحة ما شفت فيه ريحة، يعني البيض الأبيض شميت فيه ريحة. حتى قلت حق أخوي قال لي صح البيض البني ما شميت فيه ريحة. أمي تقول شلون يعني بيض ما له ريحة معناته في شيء، تقول في شيء غريب يعني. فصدق البيض البني ما حسيت إنه فيه ريحة. قلت لها هالمرة ناخذ بيض بني، ما ابغى اخذ الابيض. ما ادري هو في فرق ولا انا احس انه في فرق ولا ايش بالضبط، ما ادري. ايش يا امي؟ في عندنا الجبن المبشور. اوكي، عشان اذا ابغى اسوي بيتزا. طيب باقي لنا جبن كيري اتوقع، وجبن سايب. شوفوا افوكادو تعصرونه بس اريح عملي. سوي فطورة شو اعصري بس غالي 31 ليه؟ خلاص اجيب انا افوكادو واسويه.